السلام عليكم، صباح الخير عليكم خوتي المشاهدين، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ واخوتي العزاز، اليوم غادي تتابعونا اليوم على الغديوه ديالنا اللي غادي نطيبوا اليوم. الغدا غادي نطيبوا اللحم بالبرقوق. راه حنا واخا شاركناه معاكم، عاوتاني ضروري كنوليو نبدلوا الطريقة ديالك عاود. عاوتاني هذه الطريقة الفاسيه. انا دابا راني عند الاخت في قنيطره، واليوم قالت لي غادي طيبي لي الغدا. دابا انا غادي نشارك معكم ان شاء الله الغدا. ها العطريه ديالنا، ها البصيله، ها اللحيمه ديالنا تبارك الله، هي ها الثومه. دابا غادي تتابعوني على الطريقة ديالي انا باش كنطيب اللحم بالبرقوق. ها السمان، السمان عاوتاني غادي نطيبو، دابا نوريكم طريقته. السمان بلاتي غادي نخليوه حتى الاخر. ها الزويته ديالنا، ها العطريه. بسم الله، توكلنا على الله. وتبارك الله خوتي، كلشي خير في دارو الحمد لله، غير المهم انتم غادي الطريقه. اييه، كتشاركوا الطريقة ديالنا. سكينجبير. هذا سكينجبير. تبارك الله كلشي كيعرف طريقته ديال الطياب، غير كل واحد، غير كاين اللي كيكثر العطريه، كاين اللي ما كيكثرهاش. ايوا هي كل حسب كل واحد وطيابو، كاين اللي كيبغي طياب خفيف، كاين حنا دابا تبارك الله مولفين بالطياب معسل، الطياب بلدي، كنديروا الطياب بلدي. بزار. انا خلاص البرقوق ما كنديرلوش البزار بزاف، غير شوية، كيما درتو كيما درتوش. خلاص الثومه، ها هي الثومه راه عندي فيها الملحة وفيها كلشي دقاها. هي طريقتي انا ان شاء الله يا ربي. هي بسم الله، تبارك الله. الله يحضر البركة خوتي. ضروري الحيمه البرقوق ملي كتكون بزايد راه الانسان خصو يشرملها. راني دايرة الملحة، دايرة شوية د الملحة هنا في الثومه، دقاها مع الثومه بزايد على حسب. راه كاين اللي مريض بال tension. التذوق. اييه، حنا ضروري الزيت البلدية، ما يمكنناش ما نطيبوش بلا زيت البلدية. هي ايوا نتوما غادي تشاركوا معنا الغدا ديالنا. انا الطروفه ديال اللحم ما بغيتش، زعما ما بغيتش نقطعهم تبارك الله. ايوا قالت لي الاخت العزيزة، قالت لي اختي اليوم نصبي لي نتيا الغدا ديالنا، الغديوه ديالنا. ايوا موالفين الحمد لله حتى حنا. هانتوما شتي الطروفه ديال اللحم ما كنقطعهمش، كنخليهم بحيث ملي كطيب كتقطع راسها. اييه. ايوا هانتوما غادي تشاركوا. والله يا خوتي كتجي غزاله تبارك الله، كل واحد وخيرو في دار. هما والسمان عاوتاني. خلاص الطريقة البصله انا ما كنديرهاش دابا، بلاتي تطيب اللحم ويدخلها الطياب وكتشرب مزيان في العطريه وداك. دابا اليوم راني نصبت اللحم بالبرقوق. دابا ان شاء الله غادي تتابعوني في الشعرية الصفراء، مع غادي نطيبوها ان شاء الله غادي نديروها بالسمان. ايوا هانتوما غادي تتابعوني ان شاء الله. هاد الشعرية هادي زوينة، دائما زعما راني مجرباها تبارك الله زوينة. نتوما غادي راكم عارفين الطريقة ديالها، كتبلبل بالزيت ايوا كتفور. بسم الله بسم الله تبارك الله كتجي غزاله. هي تبارك الله خصها الخدمة، كلشي كيعرف الطريقة ديالها تبارك الله. راني انا كنخدم فيها حتى 25 كيلو 26 كيلو وتبارك الله كتطلع ليا غزاله. دابا اليوم غادي نديروها، غنديروا السفن مدفون. ايوا هانتوما غادي تتابعونا عند الاخت حادة في الكوزينة ديالها. ايوا هاد الماركة هادي تبارك الله غزاله، كتطلع في يدينا تبارك الله فنه. زعما هاد الكيلو زوينة، غير هادي تبارك الله. ايوا هانتوما غادي تتابعونا على الغديوه ديالنا اليوم. راه عندنا شوية زايدين، عندنا الضياف. ايوا حنا والضياف ديالنا، غير العائله، ماشي زعما الناس البرانيين ولا. وانتم تبارك الله غتتابعوا الغدا ديالنا، كل واحد خيرو في دارو. قال هاد الكسكاس الصغير ما غاديش يهز، ولكن منين ها صغار. فور تقريبا بحال خدمة السميده هادي. ايوا دابا ان شاء الله هانتوما والسمان ديالنا عاوتاني دابا نشاركوه معاكم كي غادي نديروا له الطريقه. دابا تبارك الله اللحيمه ديالنا ها هي كما هي، هي طابت غير طابت تبارك الله غير في العطريه، شتي طابت تبارك الله غير في العطريه والثومه، وعاد غادي ندير عليها البصيله باش كتجي، باش حيت البصله كتهبط لتحت، دائما الطريقة هكا كتجي تبارك الله كتجي زوينه، وكتجي المريقه كتجي تبارك الله المرقه خاثره وما كتلصقش. دابا عاد غادي نضيف عليها البصله. ايوا صافي دابا تتابعونا عاوتاني. دابا عاد غنسد على اللحيمه طيب تكمل طيابها، ونتمناوكم اخوتي يعجبكم طيابنا اليوم. ايوا وانتم العزاز ديالنا دابا انتم كما شفتوا دابا غادي نطيبوا السمان ان شاء الله يا ربي. راه مغاسلينه، غسلناه نقي، دابا غير شللناه من الثلج. راكم عارفين الصيب ديال دايما وصافي. وتدخلنا عند الكوكو الصداع. ايوا راه حنا خايفين كنوجدوا الغدا. ياك. قريت طاسه الملحة نديرو غنقطعو دابا شوية البصله، ولكن تالي عاد عاوتاني غنزيدو البصله ونشوفو العطريه الا كانت ما كيجي خوتي هاد السمان تبارك الله، واخا ما فيه ما يتمسكل، المهم كيجي زوين، كيجي تبارك الله غزال. المليحه ديالنا ها هي طيبو عاوتاني حتى هو كيتشحر، ماشي نزعقوه بالماء ونخليوه، لا خصو كيجي حتى هو كيجي بحالو بحال الدجاج، كيجي تبارك الله مقلي، كيجي غزال. وانتم اخوتي غادي تتابعونا على الغديوه ديالنا، وسمحوا لنا الا برزتناكم. صداع الكوكوط. يلا صافي. دابا غندير له غير القدر، غندير لهم القدر ديال الماء خوتي. ها القدر ديال الماء ديالنا خوتي فاش غادي يطيب السمان، على حيت السمان تبارك الله ماشي دجاج ولا غنسدو عليه ولا اش كيجي. حيت دابا حتى هو غيطلق الماء مثلج غير شوية ديال الماء وغادي يتحيد، وعاد غادي نضيفوا البصله عاوتاني، وانتم غادي تتابعونا. وتبارك الله كيشهي. ها انتم المريقه ديالو تبارك الله. حتى البرقوق غنعسلوه، ها هو هذه الشليضه ديالنا حنا كي موجدينها. ايوا تبارك الله راها نايضه في هذه الكوزينة الصراحة. كون خديجة نزيد من هاد. دابا اللحيمه ديالي كما هي، هانتوما تبارك الله تقلا جات اخوتي، ما نقول لكمش واحد المريقه تبارك الله جات الفريع فريع العظيم. داك الشيء طيب فاسد. هذا البرقوق. دابا غادي تتابعوني على الشعرية ديالي. الشعرية ديالي ها هي كما هي كتشوفوا تبارك الله. الشعرية بسم الله كتكب داك الماء اللي كانت كتطلق فيه. ايه ما تخافوش منها خوتي، كتعجب لا والو، هذه الطريقة فاسيه وما نعرف الا كاين شي واحد اخر كيديرها الله اعلم. الطريقة ديالك هذه الطريقة ديالك اللي كديري هذه كمية كبار. الطريقة ديال السفه. هذه هي طريقه السفه ديالي. والله يعطيك الصحة يا الاخت، يا ربي امين، يعطينا الصحة والسلامة والحيمه. ها نتوما ها هو السمان ديالنا دابا تبارك الله. دابا غادي نحيدوه ونرميو عاد البصله. هكا راسو حتى خلي الطبلة ما غتحطش. ما غنجلسوش، ياكلوا اللي من معروضين، حنا ماشي مشكل. يلا جري دوين. الغديوه ديالنا تبارك الله. خوتي الغدا ديالنا ها هو وجد دابا. هانتوما تبارك الله، هانتوما غادي تتابعونا على الخطة. غزال اللحم، اللحم راه كيجي غزال. ايوا سمحي لنا راكي ضايفه يا حسرة. عزاز وغالي، والله الا عزاز وغالي. لا مشات كطيب الزغبيه. ما كتب عليك الله هادشي، لا بخدمتك ولا بضيافتك. ايوا هي طيب وحنا ناكلو، والله الا مكتبوا عليها الله. زعما عطاك الله هادشي في يدك، زعما شنو ولا لا في ضيافة، لا في ضيافتها. اجي تشوفي السفه تبارك الله كيفاش ما شاء الله، حبه على اختها. غنديو الغدا دابا نحطو. وغير قبلوا عليا خوتي المشاهدين، راني عند الخوت، خواتاتي عزازين عليا. لا الروينه اللي رايحين فيها ضروري الروينه. شنو هنا كيحط هذيك تماك؟ تما السمان. بيض. واش السمان؟ السمان عروق. يعني هذاك مع السفه. اجيو هنا. هذا هو اللحم بالبرقوق. انا غندوق لكم هانتوما، اجيو المشاهدين. الفريع الفاروعي. اجربها اجربها. طياب فاسي على حقك. انت درتي هاد المايونيز؟ انا راه ما حضرتلكش صاحبتي، بغيت غير نعرف كيف ديري لها. واش غنقول لك؟ سر دانون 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 ما طريق. اوه مايونيز مصوباها. شوفوا اخوتي وعلى بنا، لا زفره لا حتى حاجة، مصوبه غير شوية ساهله. هذه غير بالحليب والفرماج ياك. اوه روعه روعه، تتفنى. راه كنت درتها واحد النهار، حطيتها مع الخوت ساعة برقوق شوية. وها خوتي غير قبلوا على الغدا ديال الاخت تبارك الله، راه عارضه على العائلة وجامعانا، والله يخلينا دايما مجموعين يا ربي. كنطلبوا واحد الطلبة، كنتمنى واحد، شحال نقول لكم، كنتمنى الله يجعل سيدي ربي يخلينا مستورين ومجموعين مع خواتاتنا وديما فرحانين، وشي يمشي عند شي، وعمرنا ما ندابزو، عمرنا ما نتغنوا. يا ربي وترحم المراحل يا ربي. والوالدة ديالنا قالت لي قبل ما تموت، قالت لي شوف بناتي نبغيكم تبقاو مجموعين ولا نموت، واخا نفرح حتى في القبر ديالي نفرح. الا كنتم مجموعين نتوما وهانيين، انا راني غنكون في بلايصتي هانيه. والحمد لله، والله الا الحمد لله. الله يخلي لي الاخت ديالي ويخلي لي خواتاتي كلهم، كلشي عزيز. نبوس لك حتى يديك العزيزة ديالي، نتوما بصرات عزاز، كلشي عزيز علينا يا رب. ويخلي لنا اختنا الكبيرة فاطمة، وتبارك الله وما شهيناكم فيها بلاصتها ان شاء الله تتكون ان شاء الله مسكينه السعديه. جيبي موسى خليجه نقسموا الخبز. صورني نمشي ندير انا. جيبي كريسي. واجوا نتوما ولا ندير كريسي هنا؟ زيد على رجلو هو ما خاصهاش مزيان. هانتوما خوتي السفه ديالي كي كتجي تبارك الله حبه على اختها اللي شاركتها معاكم. ها حنا عاوتاني غادي نسقيوها، هانتوما تبارك الله ما تخافوش عليها ابدا ابدا. ها تبارك الله طلعت غزاله، كتجي تبارك الله مفركه. هانت دابا صافي غديري عليها المريقه. لا وا المريقه تبارك الله جات غزاله، ديرها مدفونة. ايوا قلنا غير حنايا غير غدانا ما كاين لاش حتى كلشي بالفوق. الغديوه ديالنا خوتي كنشاركوها معاكم وصافي. يكثر الله قصيعه وبنتها عاوتاني. تبارك الله هاد الدجاج كبير. وريني شي داك الدجاج. شوفوا قداش الدجاج. شو الدجاج ديالنا قداش. هذا دجاج ومسخ. هو العزاز ديالنا غيقبلوا علينا. وهانتوما خوتي عين الخديجة. هذه هي الغديوه ديالنا، الغدا ديالنا حنا شاركناه معاكم. ما بغيناش نديرو داك صفحة على صفحة، غير حنا غير الغدا ديالنا مجموعين خوت وصافي. ايوا نتمناوكم تكونوا خفاف على قلبكم والله يعطيك الصحة. لا يخطيك. هو هادشي اللي كاين، ودعيو معنا بدعيوات الخير وسلامه عليكم. الا ما تشوفناش معاه فاس ان شاء الله يا رب. الله bye.